الأميرة المزارعة. الحكاية الخرافية بيهي. كانت كانساري ابنة ملك قوي، وعلى الرغم من أنها كانت أميرة، كانت دائماً ما تود في طفولتها أن تكون مزارعة، وهذا جعل والدها غاضباً. وعندما كبر عمرها، أمرها والدها بمغادرة القصر، وقال غاضباً: أريد منك أن تعرفي كم صعوبة الحياة خارج هذا القصر، الصعوبة التي لم تخطر ببالك قط. فربطت كانساري البذور التي جمعتها طيلة طفولتها، وذهبت للعيش في الغابة. وقامت ببناء كوخ صغير، وبدأت تزرع البذور في الحقل المجاور. وكان العمل شاقاً، ولكن كانساري تتلقى المساعدة من 3 أصدقاء جدد: القط والببغاء والعنكبوت. اصطاد القط الفئران من الحقل، وتولى العنكبوت رعاية الكوخ، وطار الببغاء في جميع أنحاء المملكة، وعاد بالأخبار الجديدة. لقد أصبحوا جميعاً أصدقاء مقربين، وعاشوا معاً بسعادة. ولم يمضي وقت طويل حتى تحدث الجميع في المملكة عن مزرعة كانساري الخصيبة، وهذا أغضب الملك جداً، فذهب إلى إندرا كبير الكهنة. طلب الملك من إندرا مساعدته، كما أراد أن يلقن ابنته درساً. فقال إندرا: اتركوا الأمر لي، وأنا سوف أدبر لها من ينزل الجفاف بها، فتجف جميع المحاصيل وتموت. سمع الببغاء هذا ورواه على كانساري بسرعة. نقلت كانساري وأصدقاؤها محاصيلهم إلى مجرى النهر، وعندما وقع الجفاف، جفت جميع المحاصيل في المملكة إلا محاصيل كانساري. رأى إندرا هذا فشد شعر رأسه: سأدبر ما ينزل بكانساري الفيضانات لتتوقف. ولكن الببغاء سمع إندرا مرة أخرى، وفي هذه المرة زرعت كانساري مع أصدقائها المحاصيل على منحدر الجبل. فعندما جاء الطوفان، غرقت جميع المحاصيل في المملكة إلا محاصيل كانساري بقيت، لأن المياه الزائدة تدفقت ببساطة إلى أسفل. قرر إندرا: سأرسل مئات من الفئران. لكن الببغاء أخبر القط بخطة إندرا. قال القط: هذا رائع، سأدعو أصدقائي القطط إلى هذا العيد. سريعاً أكلت القطط كل فأر في هذا الحقل. الآن وصل إندرا إلى نهاية ذكائه، فقال: سأرسل إليها الطيور، إنها لن تتمكن من إنقاذ محاصيلها من الطيور. لكن العنكبوت دعا أصدقائه من العناكب، ونسجوا شبكات لزجة فوق المحاصيل. عندما هاجمت الطيور المحاصيل، علقوا في الشبكة اللزجة، وحفظت المحاصيل مرة أخرى. الآن صار الملك في مشكلة كبيرة، فلقد دمر الجفاف والفيضان جميع المحاصيل في المملكة، ومات الناس من الجوع. فذهب الملك إلى إندرا للحصول على المساعدة، فأجابه إندرا: أنت لا تحتاج إلى مساعدتي، فابنتك كانساري
تطعم شعبك. فذهب الملك إلى الغابة، وهناك رأى كانساري وأصدقائها يعطون الحبوب للجميع، فخجل الملك من نفسه وكان فخوراً بابنته. وسأل إندرا الملك: هناك أمور نبيلة يحجبها العيش في القصر، ألا توافقني؟ طلب الملك من ابنته العفو، وتوسل إليها أن ترجع إلى القصر. صفت نفس البنت لوالدها، ولكنها لم تعد معه إلى القصر، وظلت في كوخها بجانب حقولها تعيش في سعادة مع أصدقائها. وأصبحت كانساري تعرف فيما بعد باسم الأميرة المزارعة.